واش العشران، واش الدراري والدريات، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. شكرا maximum الدراري على ال support ديالكم، والله الا صدمتوني الدراري ب les commentaires الزوينة والناس كيديروا لي like وكيتفاعلوا. شكرا شكرا الدراري بزاف، والله ال support ديالكم الاخوان هو اللي تيخليني دابا نوض نصور لكم هاد la vidéo. وهاد la vidéo بما انني الاخوان كملت 5 شهور في الخدمة في la livraison، قررت ندير لكم الراي ديالي الحقيقي بدون مجامله، فيه السلبيات والايجابيات ديال الموتور اللي عندي الاخوان. والناس اللي باغا تشري موتور وباغا تكسب شي موتور، انا نعطيكم السلبيات والايجابيات وانتم bien sûr اللي غتحكموا. انا ما غنشجع على حتى شي موتور، انا غندير review الاخوان على 33 bécane الاخوان اللي عندي، ال consommation ديالها، اي حاجة غتعرفوها في هاد la vidéo. هاد la vidéo غتستافدوا منه بزاف. donc اللي غنتسنى منك انت ولا انت اللي كتفرج في توباك، ما بقى لنا والو الاخوان وصلوا 10000 متابع ونحققوا اول هدف اللي هو 10000 متابع. انت اللي كتفرج فيا دير واحد ال like، واحد ال commentaire وغتستافد بزاف كيف ما قلت لك. والناس اللي غيسولوا على الثمن ولا اي حاجة الاخوان، غن partager معكم شنو لقيت في هذا الموتور. لقيت شي حوايج خايبين، لقيت شي حوايج زوينين. donc الا كنتي غتفاهم معايا غتمشي غتشري هذا الموتور بعينك مغمضه كيف ما شفتوا من خلال ال miniature. ما نطولش عليكم الاخوان، بغيت maximum ال support ديالكم، وشكرا بزاف بزاف على التعليقات ديالكم الزوينه. ما تنساوش الدراري اللايكات، وكيف العادة muchas gracias aficiones para vosotros. واش العشران، صباح الخير. هذا راه صباح جديد الدراري كيف ما كتشوفوا. بقات لي تقريبا الاخوان 25 دقيقة باش نبدا الخدمه. انا خرجت لكم الاله الدراري باش نهضروا، وكما كنقولوا توباك ما غيبيعكمش الاوهام، حيت في يوتيوب الدراري بزاف ديال الناس تيكتبوا لكم. اول حاجة غنبدا لكم الاخوان في هذا الماطر، راه ما كنهضرش على 33 بوحدها، راه تنهضر الاخوان على الصانيا، C50، سبرينغ، المهم جميع انواع الاخوان الماطر chinois اللي في هذا الشكل هذا الدراري. اولا نهضروا على السلبيات قبل ما نهضروا على الايجابيات باش نكونوا واضحة معكم الدراري. اولا كاينين جوج سلبيات في هذا الماطر اللي قاتلين، واي واحد غيتفق معايا، الناس اللي مدوزين الماطر ديال بصح وكيخدموا بهم. اولا الدراري غنهضروا على ال carénage. كيف ما كتشوفوا الاخوان، هذا ال carénage الاخوان في هذا الماطر، غنقول لكم الدراري من الاخر، هذا ال carénage هذا قشاوش عاشوره الدراري. كتعرفوا ديك اللعبة اللي كتشريها الاخوان باش كنتي صغير في عاشوره، ما كضربها مع حد كتهرس. يعني كيف ما كتشوفوا الاخوان، هذا ال carénage اللي تيبان لكم الدراري هذا راه الله يستر ما تيكالي حتى شي لعبه. وهذه بغيت نقولها انا اول حاجة سلبية في هذا الماطر كاملين، حيت هذا ال carénage الدراري هذا مديور الله يستر، لا قدر الله وما شاء فعل وجيتي شي كسيده الاخوان، كون اكيد انك تجيبها في صحتك، حيت هذا ال carénage كيف ما كتشوفوا ما غيكالي عليك الاخوان حتى شي لعبه. راه واخا تشوفوا بحال هكا الاخوان راه غير بلاستيك كيف ما شفتوا، يعني راه واخا يكون مزير، واخا خصوصا انت القدامي الاخوان، راه عرفتي الا ضربتي غير شي زلقه الدراري ولا شي لعبه بحال هكا مشى لك الموتور. باش نكونوا واضحين الدراري، يعني ال carénage ديالو ناقص بزاف، ما كيهزش الضربة على مولاه. هذه الحاجة السلبية الاولانية. كاينه حاجة ثانية الاخوان اللي هي قاتله، اللي جاتني انايا في هذا الماطر، عانيت معاها بزاف، خصوصا الناس اللي كيخدموا والناس اللي غيخدموا في الشتاء، اللي هما الروايد الدراري. كيف ما كتشوفوا الاخوان، القطر ديال الروايد رقاق بزاف الدراري، كيف ما كتشوفوا رقاق بزاف. هانتوما راه قد كنعبر لكم بيدي الاخوان، راه قد داك الروايد. انا الاخوان شنو معنات ان الروايد رقاق؟ هذه اخيب حاجة في الموتور. يعني الموتور مثلا الا كنتي في الشتاء تيجليسي بزاف. الناس اللي غيخدموا في الشتاء الدراري واللي déjà خدموا في الشتاء يعرفوني راه كنهضر لكم الاخوان دابا على 5 شهور l'expérience في la livraison. كما كتشوفوا باش نكونوا واضحين، الشتاء الاخوان الموتور تيزلق. الا بغيتي دير دوره كبيرة ولا دوره صغيره، une fois تشد ال frein غير تقيسو شوية غيزلق بك الموتور الدراري. زائد من الاخر باش نكونوا واضحين، الماطره الاخوان الرواد ديالهم رقاق، كتكون مريسكي. الا كان غير الريحة الدراري كتكون غادي سايق ما عليك ما بك، شوية كتحس بالريح داك الاخوان الله يستر جهة الطوموبيلات ولا جهة التطوار، خاصك ضروري تكون فايق مع هادشي باش نكونوا واضحين الدراري، باش ما نكذبوش على الله، فهمتيني؟ هادشي الاخوان اللي كنقول لكم راه شفتوا كما قلت لكم ديال 5 شهور، يعني ال carénage الدراري فهمتيني، والروايد رقاق صعيب بزاف هاد المطر الاخوان. ما كنهضرش على دوك السيماتي ودوك اللي خرجوا دابا، فهمتيني، هادوك الاخوان تيكونوا روايدهم بعدا كما كنقولوا شوية غلاط، يعني quand même حيت اي موتور رواد غلاط الاخوان كتلقاه فهمتي stable في يعني شاد راسو في الارض كما كنعرفوا، ماشي بحال هادو الاخوان. هانتوما شوفوا الدراري شحال رقيق، شوفوا من اللورا الاخوان شحال رقيق. يعني الدراري باش نكونوا واضحين، يعني هذه الاخوان في الصيف مزيان، الصيف ما كاينش ال glissage بزاف، ممكن انك تسطط. اما في الشتاء الاخوان والناس اللي خدامين في الشتاء. ردوا عليا في les commentaires الدراري. هادو هما جوج حوايج السلبيين في هذا الموتور. باش تكون من الاخر، ال carénage ناقص، قشاوش عاشوره. ولكن واحد الحاجة زوينة الدراري بغيت نقولها لكم، ان هاد ال pièces ديال هاد الموتور chinois موجودين، يعني تقدر ال carénage الى تهرس ليك موجود. راه الماكينه الاخوان في هاد الماطر كتعاود كامل ب 600 درهم ولا 700 درهم، donc pièce موجود. تمشي على la ferraille تقول لهم بغيت هاد ال pièce هادي، ما دمت في المغرب فلا تستغرب، راه تاخذها من تما وتركبها. باش نكونوا واضحين في الموتور، هادو هما جوج حوايج الاخوان سلبيين. واجي دابا نشوفوا الايجابي. واجي الاخوان دابا نهضروا على الايجابيات. خذ لك شي قهوة ولا شي اتاي وت concentra معايا. الحوايج انا اللي عجبوني حاليا بعد 5 شهور ديال الخدمه. علاش كنقول لكم الاخوان بزاف 5 شهور ديال الخدمه؟ حيت la livraison اكثر حاجة كتهز فيها الموتور. يعني الموتور الاخوان بعض المرات كنسوقو اكثر من 8 السوايع في النهار، ما تيسكتش. كنسكتو غير ملي كنبغي ندي ال commande لل client. راه شتو راه جايين des vlogs الدراري هربانين باش تفهموا كلشي. يعني الموتور ما تيسكتش. اولا الاخوان الماكينة ديال البيكان، سمعوني مزيان، كنهضر الدراري على الماكينة ديال البيكان، الله يعمرها دار. والعشاقه والكسابه يبانوا في les commentaires وغياكدوا لكم هاد الهضرة هادي. عندك الاخوان البيكان ماشي بالضرورة في الكونترا، اي حاجة ماكينة مضروب فيها البيكان الله يعمرها دار الاخوان. عطيها الزيت ديالها في الوقت. انا الاخوان بحكم الخدمة كل 1000 اولا تقريبا لا تعطلت 1500 كيلومتر كندير الزيت الدراري. ال vidange ضروريه، ال vidange الا تخلي لي كما كنقولوا نحله الماكينة الدراري. باش نكونوا متفقين، يعني اللي لاحظت ان الاخوان اللهم بارك ال moto او لا المحرك ديال البيكان الدراري الله يعمرها دار. الكسابه راه كاين هاد الموتور الدراري، كاين اللي عنده ضرب ليه 9 سنين، 10 سنين. باش نكونوا واضحين، تهلاو الزيت الاخوان في الوقت، وما تبقاش دير ديك 10 درهم ديال l'essence، 5 درهم ديال l'essence، فهمتيني؟ حيت علاش كما كنقولوا ان التخت اولا ملي كتجي تشفط l'essence الدراري، الا بقيتي كدير ولا كتخليه تي كما كنقولوا ملي كتخليها الدراري حتى يوكح راه كيهبط داك التخت وكتولي خاصك تنفس الشاكمه وبزاف ديال الحوايج الاخوان. داكشي علاش بنادم تهلاو. هذه اول حاجة غنهضر عليها هي الماكينه، الله يعمرها دار. ثاني plan الدراري اللي هو مهم بزاف بزاف هو ال consommation اللي سولتوني عليها بزاف. سمعني مزيان، سواء كان عندك 50 او لا 110، ما تنقولش لك فوت انا 110. هذه الاخوان راكم عارفين شحال في الماكينة بلا ما نقول لكم. déjà الدراري 110 او 50 faible consommation وما كاينش ال consommation. اقسم لكم بالله الدراري وربي شاهد عليا، وراه توباك راه ما تيكذبش عليكم. البوله ديال l'essence الدراري كتسني ليا في تماره وكتجيبني حتى للرباط حتى للدار، ولا غد ليه كديني باش ندير l'essence. باش نكونوا واضحين، واخا ما كنصحكمش بهاد ال plan تخليوها حتى كتسيني، ولكن كنقول لكم انا غير ال consommation فيه 20 درهم الدراري كدير لي اكثر من 5 السوايع ديال الخدمة بدون توقف. 20 درهم هادشي في الخدمه، يعني انت اللي كنتي خدمتك كتنقل به وكتحطو وكترجع به للدار، 20 درهم دير لك يومين 3 ايام. باش نكونوا واضحين الدراري، حنا la livraison راك عارف، يعني تنديروا مثلا انا الاخوان كندير 40 درهم في النهار، والحمد لله 40 درهم الدراري في النهار هاي فهاد الموتور هذا اللهم بارك نضرب عليهم دويره. 40 درهم الدراري في النهار تدير ليا تقريبا نهار كامل 40 درهم. ونزيدكم الدراري، لا غد ليه كديني البومبا. باش نكونوا ماشي راه كندي جاره وكديني البومبا الاخوان باش ندير l'essence. هذه ثاني حاجة ايجابيه. واخر حاجة الاخوان بغيت نقولها لكم الدراري، حتى قلت لكم جوج حوايج سلبيين وجوج حوايج ايجابيين الدراري، ولكن هاد الخامسة هادي الاخوان هي الاخر. الناس اللي باغا موتور باش تخدم به، باش تجيب به ال money، باش تجيب به الاخوان الفلوس، كنصحكم بهاد الماطر ديال الشينوا. باش نكونوا واضحين، هاد الماطر ديال الشينوا كيتسموا بالدق والعمل الدراري، يموتوا معاك في الخدمة في la livraison. كنتي خدام مع شي شركة كتسربي ليها الدواء ولا شي لعبه، خدام لك الاخوان وما يحشمكش. عمر الشينوا خصوصا لا خديتيها جديدة الدراري تحشمك، طق ت démarrer لك الموتور، الله يجعلك تكون ماشي في الخلا. الاخوة راه في الخدمة دابا ن vlog لكم الدراري، راه كنكون في شي بلايص راه هي الخلا والقفار والكلاب، فهمتيني؟ الكلاب الدراري وكذا، كدير الموتور طرن تي démarrer تيقاعد بك الاخوان. باش نكونوا واضحين، mais الا كنت الاخوان انت باغي تاخذ غير موتور تستيكي والحالة ومازال فيك ديك la mentalité ديال التيتيز وكذا، شينوا. خليه بعيد عليك، خليه بقيمته، راه ما يصلحش لك. باش نكونوا واضحين، خذ لك شي سكوتر، شي نيترو، شي ابريليا، لعيبات، شي ستاند كذا، هادي عياق بها، راك مازال ما عرفتيش في ال level. الناس الاخوان كنقولها، راه ماشي بالضرورة تاخذوا الدراري 33، راه ما كنشكرش لكم 33، ولكن 5 شهور الدراري ديال الخدمه، اقسم لكم بالله العلي العظيم فيها zéro en panne، ما كاينش l'en panne. علاش؟ تهلاو الدراري، ومرة مرة ضربوا غسيله للموتور، بحال شي وليد، بحال شي بنيه كتربيها الدراري. هذا راه بنيتي سميتها 33 الدراري. المهم الاخوان، نتمنى الفيديو يكون فادكم بزاف. ما تنسوش لي الدراري ال like، بغيت maximum ديال ال like باش ديما نتشجع ندير لكم فيديوهات. وكيف العادة توباك، راكم عزاز عليا الاخوان وتواجز عليكم. Muchas gracias, aficiones, para vosotros, sí.